السلام عليكم. اليوم غادي ندير لو بلاكو. فوالا. في البلاكو كاين بليزيور بواط. كاين كيما هاد لي بواط كيما هاكا، هادو دي بواط ايطونش يجيو في البلاكو تاع دوبلاج، كيما نقولوا حاجه ايطونش ما تدخلش الهواء ما تدخل والو. كاين تاع زوج كيما هاكا، كاين تاع ثلاثه. حنا في الشونتي هذا دومونديو كيما هاكا، لا بليبار دو طون نديرو كيما نقولوا دي بواط ميم يكونوا ثلاثه قدام بعضهم. نديرو دي بواط سامبل هاكا برك كيما هادي، كيما هاكا، ونديرو ثلاثة قدام بعضهم. مثلا كاينة هادي تاع ربعة، وكاين لي بواط ماشي ايطونش كيما هاديا تاع زوج، كيما راكم تشوف فيها بواط نورمال. هادي تجي في البلاكو عادي، ماشي في الدوبلاج. هادوما هاكا. وكاينة واحدة أخرى، بواط واحدة أخرى ان بو سبيسيال. هادي لا بواط يستعملوها في الاخر اسمه تاع سيستم دوموتيك. هذا سوفير كيما الميزون انتيليجونت، يعني منزل ذكي. يعني من بعد تولي تكوموندي الدار تاعك، الضوء تاعك، الشوفاج، كل شيء تكوموندي في بلاصه واحده. وتقدر تنستالي اون ابليكاسيون في التليفون تاعك. سافدير دو لوان، من بعيد تشعل الضوء، طفي الضوء، تزيد في درجة الحرارة تاع البيت تاعك، تنقص، دير كيما تبغي. فوالا، هاذوما لي بواط اللي راهم عندنا. هاذوكا نوريلكم كيفاش نديرو باش نخدمو البلاكو. عاد تلاه ان شاء الله. هاذوما الحوايج اللي نحتاجهم باش نخدمو البلاكو. على عندنا لا فيسوس هذه، مي لا فيسوس هذه لي بويسون. فوالا، عندها لا سيكلوش هذه سي سيكلوش دو 67. عاد تركب هنا. فوالا، بعد التكليبسة هنايا سيتو. تحتاجو نيفو هذايا كوم ان كوتو، هذا تكوبيو بيه ليكان. هذا نيفو واحد اخر، هذا براتيك بزاف. هذا غنوريلكم كيفاش. الوغ بروميي طون هذه كانت لهنا جيست ان ترو، هنايا كان ان ترو كيما هكا. الوغ باش تخدم بيه تدخل الخيط تاعك هنايا ودير لي بواط تاعك. فوالا، كيما درنا هادو الزوج. سا دير فوالا كيما هكا. الوغ ندير دو بواط كيما هادي، درت دو بواط هنايا. كاينه تاع 3 بواط. هذا يعني براتيك بزاف، هذا يخدم بها. من بعد كيما نديرو نعاودو نكوبيو بلاصي بلاكو. هذه بانس افيك دي فوكس ما نجبد بها حاجه. هذه تورنوفيس كيما نكوبيو يلصق المقصود تاع البلاكو هذاك. لو تخرجوا بهذه سينو تطبعوا غير بهذيك الصلعه. عندك مترو، وهذا تاع سطل، هذا جبد به كيما نبرسيو في البلاكو لهنا يسمى يكونوا بعاد، نجبدو الخيوط باسكو يكونوا بلوكيين. فوالا سيتو، هذو الحوايج اللي تحققهم. ومن بعد كاين صحيبي راه يمشي مورايا يسمى طراسيتلو، خرج لي فيليتو. بعد هو يجي يركب يحط غير لي بواط. هيا من بعد ان شاء الله نوريوكم كيفاش كيفاش يركبوا لي بواط. السلام عليكم. السلام عليكم، عندنا من جديد. كيما وريت لكم قبيله، قلت لكم باللي راح اليوم نديرو نخدمو البلاكو. فوالا، لي بواط، نخدمو لي بريز، لي زانتيريبتور هذاك. الوغ كيما دوكا راني في لا كويزين. هذه لا كويزين هنايا. لا كوزين هنايا نلقاو فيها لا بلاك، نلقاو فيها الفور، نلقاو فيها لا بريز تاع لا اوت، ونلقاو فيها اكليراج. هنايا في لا كوزين هنا كاينه واحد العفسه. بالك كاين شي ناس ساكنين هنايا، كيما يروحوا مثلا يشريو ليمابل تاع لا كويزين. لا بليبار فيه 60، يدير 60. هنايا هما كيديروا، نوريكم في البلان. هنايا
انا هنايا في لا كويزين. هنا في البلان اون فيت كاين هذيا، كاين هاد لي بريز، كاين معندنا ليكليراج هنايا. اون فيت هادو كيما لاشيتيكت هنايا مزير شويه. هو نورمالمون لا بليبار دي طون سا فدير مثلا لا بريز هذه كيما راكم تشوفوا لي كاري هذوما، هذه كي تحسب من هنا لهنا تحسب 60، من هنا لهنا 60، فوالا من هنا لهنا 60، من هنا لهنا 60 كيما راكم تشوفوا. هذو قال لك لازم تجي في اللاكس تاعها اكزاكتومون. هو لابيتيد اون فيت حنا كي نديروهم ليسونسيال تجي في الكادر هذا، لا بغا يجي غوش دغوات مي نورمال يعني ما يحسبوكش اسكو يجي في اللاكس ولا ما يجيش. هذا هنايا قال لك نو لازم يجي في اللاكس. على دوكا راني حسبت انا لي 60 تاوعي 60 60 هنايا 60 60 كيما هذيا ماشي في 60 عاود بدلتها هنايا. وكاين مثلا كيما هنا هادو الزوج يجيو مع بعضهم كيما وريت لكم لا بواط تاع دو قبيله. سافدير تراسي هي فيها كي تحسب لا بواط تاع دو تحسب من هنا تكيل واحد 14 اي 3 مليمتر، ومن بعد غادي يكوبيو بلاصي تاع البلاكو ويجي لا بواط هنايا كيما راكم تشوفوا. وهنايا في البلون عطيك لي كود تاعك مثلا بلوك دو سكور شحال فيه، الانتيريبتور شحال فيه. اشتي سافدير هذه لهنا، اشتي سافدير اوتور 110 سنتيمتر. هذه كيما هاد لابارتمون اون فيت جايه الفوق خلاص في لو ديرني ايتاج، كيما نقولوا ابارتمون وحده برك في لو ديرني ايتاج. عنده هنايا عنده كيما لا تيراس هذه كاع اللي هنايا ما شاء الله، تيراس كبيره. هنا لي فولون لي فولي رولون ثاني هنايا هادو الكتريك كيما راكم تشوفوا. وهنايا كاين البلاكو هذايا، اون فيت البلاكو هذايا يديروا في الدوبلاج كيما وريتو لكم المره اللي فات. هذا فيه بوليستيرين كيما راكم تشوفوا، هذا يستعملوا على البرد. نوريكم تلقاو غادي خلاص. هاي ليكم لابواط تاعنا حنا وين درناها في الحيط، نعاودو نجبدوها هنايا نخرجوها هنا. وهذايا البلاكو هذايا بلاكو نورمال ماشي هذه كامله اون بلاك وحده. هذه اون بلاك وحده فيها واحد 7 سنتيمتر هكاك كيما راكم تشوفوا. وهنايا نوريكم حاجه اون فيت لا تيغ هذه الخيط الاخضر هذا تاع لا تيغ، هذا تاع يعني اون كاكش ما يصرى ماس حاجه اون فيت هذا يعني حاجه مليحه بزاف الانسان يستعملو في دارو. هنا تلقاه بارتو، حتى هنا نمشيو لا سال دو بان. في لا سال دو بان عندك كيما لو كادر هذايا حديد، غادي نخرجو خيط هنايا تاع لا تيغ ونفيكسيوه بلا فيكسيوه انفيس هنا نربطوه في انفيس ونفيكسيوه هنايا، عاود يخرج هنا باش كونيكتيه مع لا تيغ هذه تاع لا بريز كيما راكم تشوفوا. وفي لا سال دو بان في لا سال دو بان لا بليبار دو طون عندنا انتيريبتور وبريز هنايا، وتلقى اون تو تلقى واحد 3 بريز هذا ما كان. سوف من بعد سي حب واحد يدير لافلانج يديرها هنا في لا سال دو بان صافي تولي يدير لين ديريكت تاع لافلانج. وكاين اللي ما يديرهاش، كاين اللي يديرها في بلاصه واحده اخرى. في لي شامبر اون فيت توجور لا بليبار دو طون نلقاو ثاني نلقاو بريز زوج نلقاو ثلاثه. كاين تاع لي تات دو لي مثلا كيما هذه عندها اون بريز هنايا كيما راكم تشوفوا انا مدراسين بلي كاينه بريز من اللور، من بعد نجبدوها ان شاء الله. هنا ثاني كاينه اون بريز سافدير هنا كي تشوف في لو بلون تلقى بلي السرير راح يجي لهنا، وهذو اسمهم لي تات دو لي يعني راس السرير. فوالا سافدير تجي بريز ادغوات وبريز اغوش، سما كي تكون راقد ولا تقدر تبرونشي نتاعك عادي خلاص لا تليفون ولا حاجه. وهذو هنايا نتاع كاين تاع تليفون وكاين تاع الانترنت. هنا دايرين شغل بلاص تحب دير تلفزيون هنا ندير تلفزيون هنايا نورمال. وكيما هذا هنايا راه داير دوبل تواليت، كاين هاي ليكم التواليت لهنا حاشاكم، وكاين دوتر تواليت هذه دايرها هنا باسكو هذه ابارتمون كبيره ما شاء الله كيما فيها واحده زوج ثلاثه اربعه. هذه فيها 4 لي شومبر مي كبار حاجه كبيره كيما هذا لهنا الصالون كيما راكم تشوفوا فيه.
عنده لي تيراس، يعني عنده تيراس اونتيير، يعني تاع ايطاج كامل وحده لهنا شادو. هاي كيما راكم تشوفوا، هذه هي لابارتمون كيفاش دايره. كيما راكم تشوفوا هذه كاع اون تيراس، هذه كاع تيراس، هذه هي لداخل لابارتمون. وهنايا راهم دايرين زعما كيما نقولوا كيف شح تكون بلي تاغ، زعما ين طابل ا مونجي هنايا، لي فوتاي، عندك تلفزيون هنا يجي. هنا مثلا كاين ان بيرو، هذه كيما وريتها لكم تواليت. اللي مغادي ثانيكا كاين من لهنا ثانيكا دوش، كاين لهنا هذه لا سال دو بان اللي قلت لكم عليها وريتها لكم من قبيله. على ان فيت كل شيء باين. المهم هذا هو كيفاش نخدمو دوكا كيما هنا مازال ماشي خارجين هذو كيما راكم تشوفوا، هذو قاع نخرجوهم. المهم خوتي هذا هو البلاكو نخدمو حنا كيما هكا، وربي يعاونكم. ما تنساوش ديروا لنا لايك وتزيدوا لنا التعليق وتابونيو معنا. هايا السلام عليكم.